ما شاء الله طبعا. هنعمل مع بعض روتين كده في الأوضة دي طبعا بعد ما اتنضفت يا جماعة، بجد كانت وحشة خالص خالص. ديت هنا الحتة ديت عاملاها كده بحط فيها الخزين، بجد كانت وحشة قوي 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 قوي. طبعا الحمد لله كنستها ونضفتها زي ما حضراتكم شايفين كده. يلا حبايب قلبي ادخلوا على الفيديو وشوفوا عملنا نضفنا ازاي، وما تنسونيش بقى في اللايك والشير وسبسكرايب لأم آية، ولايك بقى وشير كده، وادخلوا على الفيديو وتابعوه وشوفوا بقى ايه كمية التراب وكمية العفانة اللي كانت في الأوضة. يلا حبايب قلبي سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي متابعيني في كل مكان داخل مصر وخارج مصر؟ ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وفي احسن حال. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم؟ وحشتوني قوي قوي قوي، بحبكم كتير كتير. هنعمل مع بعض النهارده بقى الحمد لله خلصنا شغل في الارض. كل سنه وانتم طيبين، يا رب يعين كل الناس يا رب على حالها. النهارده هنعمل مع بعض روتين كده على السطح عند الطيور. روتين بصراحه مش سهل خالص، مش حلو خالص. روتين بقى عفره، وروتين بقى الكركبه والحاجات كده. بصراحه النهارده قلت خلاص بقى خلصنا، قلنا بقى ايه نخلص ونشوف اللي ورانا بقى ونطلع على السطح نروق الدنيا كده. بس لاول مره يشوفني ما اشتركش في القناه انزل بسرعه على كلمه الاشتراك اللي تحت الفيديو، واشترك في القناه وفعل الجرس على كلمه الكل عشان يوصلوا كل جديد. ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو وشيروا الفيديو لكل اخواتكم واصحابكم، وكمان كومنت حلو منكم يشجع امهات تعمل لكم كل جديد. هنصلي بقى على الرسول زي ما احنا متعودين مع بعض قبل ما نعمل اي حاجه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. تعالوا نشوف هنعمل ايه بقى. طبعا الاوضه ديت هقول لكم اهيت. الاوضه دي يا حبايب قلبي كده انا كنت مخصصاها كده. انا في اوضه تانية للطيور، بس الاوضه ديت كنت عاملاها اللهم صل على النبي، كنت بربي فيها فراخ بيضه في الشتاء. بس لما الجو بقى طبعا لما الفراخ غلت والعلف غلى وكل حاجه غلت، خلاص ما عدتش ربيت فيها وكده. فطبعا كان عندي كام فرخه كده من اللي هم البلدي دول زي ما حضراتكم شايفين كده، جبتهم بقى فنكش الاوضه. فطبعا كان الجو شتاء، يعني كان الجو برد وشتاء وكده. فانا سبت اللي هي الكنسه او الحاجه اللي في الاوضه ديت مكان الفراخ عشان الصبه، وعشان الحته كانت بارده قوي قوي على الطيور. فانا سبتها. فخلاص الدنيا دلوقتي الجو حر والدنيا ايه، الجو خلاص بقى كويس يعني وكده وصيفنا. فقلنا بقى نكنس لهم الكلام ده كله وننضف لهم الاوضه بقى. فبجد مكركبه جدا جدا. يلا يا حبايب قلبي شجعونا لايك وشير وسبسكرايب معايا كده، وصلوا على رسول الله. وعايزه كومنت حلو منكم يشجعني، ودعوه حلوه ربنا يعيني ويعين كل واحد على حاله. اللهم امين يا رب العالمين. يلا حبايب قلبي بقى ايه هنشوف معانا ايه. طبعا اللهم صل على النبي. انا طبعا نفسي اطلع الفراخ دي بره، بس بصراحه حاطين العلف بتاع المواشي بره، حاطين التبن وحاطين الدريس. فلو طلعت الفراخ دي بره على السطح مش عايزه اقول لكم هيقلبوها مردغه، يعني هيخلوا لي الدنيا ايه، هينكشوا العلف بتاع المواشي. فانا بقى هضطر ان انا استحمل دوشتهم واستحمل الصداع بتاعهم، واكنس بقى ايه والعفرطه بتاعتهم والتفريط، واكنس بقى ايه حوالين منهم كده. وهنسمي الله ونصلي على الرسول ونشتغل بقى على طول كده. طبعا انا كنت عامله البتاعه ديت كده، كانت عندي قديمه. فكنت عامله بقى الحته كانت بارده على الفراخ، فكنت عامله لهم التدفيه ديت. فطبعا ملهاش لازمه هتتشال، كل ده هيتشال. بصراحه مش انا اللي عاملاها، بقى اللي عاملها ومش عارفه اشيلها اساسا. فايه هحاول ان انا ايه احطهم بس كده تهويه. هنسمي الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على رسول الله حبيب قلبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.
حضراتكم شايفين كده. بصوا بقى، مش عايزه اقول لكم على العفاره، كلمه العفاره اللي هنا. الاوضه دي الجزئين، جزء كده سايبه فيه الطيور، والجزء التاني كده اللي هي اللي كنت بربي هنا في الحته دي الفراخ. اللهم صل على النبي. والجزء التاني ده كنت سايباه كده بقى بحط فيه اي شكاره، اي حاجه ملهاش لازمه كنت بحطها فيها. فطبعا الفراخ البلدي بتحب تنقش الكنسه تحتها وكده، فطبعا بهدلت لي الاوضه كلها. هضطر بقى ان انا ايه اعمل بقى ايه نظافه فيها كلها. تمام كده. حابه بقى تلبسي جوانتي وانت بتعفري، حابه تعملي اي حاجه، بس احنا بقى ايه لا بنلبس جوانتي ولا اي حاجه خالص. احنا بقى ايه بعفرنا كده هننزل بقى ايه كله بقى تحت الميه بقى. بعد العفره دي كلها هننزل تحت الميه بقى. جبت بقى البتاعه دي بقى يا جماعه المنقذ الوحيد ليا بصراحه يعني. بشيل بيها وبحط بيها وكده يعني. الترابه ديت او الكنسه دي كانت حامياني طبعا، محاميه الطيور طول الشتاء يا جماعه. انتوا عارفين الصبه تبقى ساقعه جدا على الطيور في الشتاء والبرد وكده، فكانت بتحميها. فخلاص الجو بقى ايه، الجو بقى كويس والدنيا بقت حر، فما ينفعش الحاجات دي تتساب. طبعا بتلم حاجات وحشه وكده، وكمان بتخلي الاوضه حر قوي على الطيور. يلا يا حبايب قلبي كده لايك وشير كده للمؤية وكومنت حلو منها كده يشجعها. متنسونوش في اللايك يا حبايب قلبي. يشاهدني كده ما ينساش يضغط لايك كده للفيديو كده وكومنت حلو كده منه كده، من ايديه الحلوه ومن ايديها الحلوه كده. ربنا يخليكم ليا يا حبايبي ويدومكم في حياتي نعم، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا وانا بشتغل كده حابه اشكر كل حبايب قلبي اللي دخلوا جديد القناه، شرفتوني ونورتوني، والقناه طبعا زادها شرف بيكم. وحبايب قلبي اللي معايا من البدايه من اول ما فتحت القناه، ربنا يخليكم ليا طبعا طول عمرهم مشرفيني. ربنا يخليكم ليا يا حبايبي ويدومكم في حياتي نعم، اللهم امين يا رب العالمين. والله يا جماعه ما عاد عندي طيور خالص خالص يعني، الحمد لله. بعد الغلا العلف اللي احنا فيه والطيور كلها غاليه وكل حاجه ما عنديش. خلاص بقى ايه طلعنا من شهر رمضان الحمد لله مشطبين كل حاجه، مشطبين بقى بط وفراخ وكله. بس ايه سايبه ايه بطتين 3 كده عشان ربنا يكرمني فيهم ان شاء الله. انما انا لسه ما اشتريتش طيور اصلا عشان الغلا اللي احنا فيه. ربنا يلطف بينا يا رب ويرحمنا برحمته الواسعه. اقفلي ايه عشان مام انا راح اخد سجناه وقد خد الاتنين جنيه. طب روح حطهم مكانهم وخديهم. يعني احطهم مكانهم. شوفوا الجزء التاني بقى، شوفوا الكركبه، شوفوا ده الجزء اللي كنت حاطه فيه الشكار والحاجات، شوفوا عامله ازاي.
التراب يا جماعة، أنا بتعب أصلا من التراب. زي ما حضراتكم شايفين بجد كانت الحته وحشه جدا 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 جدا. بصوا بقى الاوضه بقى شكلها حلو وجميل قوي ازاي ما شاء الله. بصوا كل حاجه بقى رجعت كده لطبيعتها. بصوا هنا اهو عملنا كل حاجه بقى في جنب كده رصيناها وخلينا الحته زي العسل والفل. بصوا ما شاء الله. بصوا الاوضه بقت حلوه قوي ازاي بصراحه. بقى شكلها اوضه، بقى شكلها اوضه يا جماعه. وانا ما عادش بصراحه ليا شكل خالص اساسا يعني. وانا بقى شفت عفرت بقى مش عايزه اقول لكم اتمليت تراب. طبعا معايا هنا شويه عيش اهو هكسرهم كده بقى ايه. كسرهم بقى اهو. زي ما حضراتكم شايفين وبكده حبايب قلبي يكون الفيديو بتاعي خلص. يا رب الفيديو بتاعي يكون عجبكم. ما تنسوش بقى، ما تنسوش المواقع في اللايك بقى وكومنت منكم حلو وشير كده للفيديو. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله، وسلسله كمان او مع بقيه الفيديوهات ان شاء الله بتاعت النظافه وروتينات السطح. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.